السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. سمحوا لي غبرت عليكم، والله غير كنت مشغوله شويه تخديت وصافي. هادشي ما كاين، والله الا توحشتكم بزاف، توحشت نصور معكم لي فيديو ديالي، نبارطاجي معكم الوصفات ديالي. وصراحه والله دابا ان شاء الله غنبدا نبارطاجي معكم لي فيديو. مبروك عواشركم، والله يدخل عليكم هذا الشهر هذا بالخير والتيسير وتحقيق جميع الاماني. المهم اليوم الفيديو ديالنا ديال اليوم غادي نقدم لكم القريشلات فاسيين بلديين ديال الناس زمان، شي حاجه زوينه وغتعجبكم بطبيعه الحال. بالنسبه للمقادير راه تنحتاجو كيلو ديال الفورص، 4 زلايف ديال الفورص راني مغربلاه من قبل دايره في البانيو. هادو جوج الزافاني، اللي كيفضل يدير وحده يدير وحده، انا كندير دائما جوج يعجبوني تتجي فيهم ديك النسبه زوينه. جوج خمارات ديال خمارات الحلوى، قابصه المهم معلقه ديال الملح سمحولي، وزلافه كبيره ديال سنيده العبار، باش عبرتو الفرصه تعبروا به سنيده. وهذا نص كاس ديال الزيت نباتيه، وجوج معالق ديال الخميره الفوريه ولا الخميره المعجونه اللي متوفره عندكم. وخلاص الماء، هذا الماء دافي باش غادي نخلط العجينه ديالي. وهنايا عندي النافع وحبه حلاوه، راني نقيتهم وغربلتهم، المهم نقيتهم وغسلتهم سمحوا لي. وهنايا النافع راه كان عندي محمره، غير انا المهم شللته شويه وخلاص خليت هذاك اللي ناشف باش غادي ندردرو هكا من الفوق منين نجمع القريشلات ديالي. ودابا ندوزو ان شاء الله الطريقه ديال العجينه ديال القريشلات. خليكم معايا ما تمشيو فين. دابا البنات غادي ندوزو نديرو الفرص في العجينه ديالنا. الا متوفر عندكم العجينه ديروها، سينون يمكن لكم تعجنوا غير بيديكم. يا بسم الله، نبداو نديرو. ندير الخليط كامل. مع دابا دخول المدرسي ديال الوليدات، الواحد مزيان يدير قريشلات صراحه يفطر بيهم الكوتي. صراحه ما كاينش محسن الحاجه ديال الدار، كتجي بنينه وكنزل فيها ربي البركه صراحه. ديال الزنقه واخا ديال الباتيسري ولا هذا ما تيجيكش بحال ديال الدار الصراحه. ايوا دابا من بعد ما درت الطحين ديالي غادي ندوزو نديرو شويه ديال الخميره، ونديرو قرصه ديال الملحه وسنيده كامله، نديرو نص كاس ديال الزيت. كديروا العناصر كامله صراحه، يعني ديروا كلشي في العجانه وتخلطوا. نديرو الزافاني زوج ديال الساشيات، هادو راه البنات بلديين داكشي علاش ما درتش ليهم الحليب. هادوك البريواش ولا القريشلات روميين هما اللي تنديروا لهم الحليب. راه كنت حطيت شاركت معكم الطريقه ديالهم في الفيديو اللي قبل، تلقاو مع الفيديوهات ديالي. وما تنساونيش بالجيم اذا عجبتكم الفيديو، ما تبخلوش عليا بجيم، وبارطاجيو لا فيديو ديالي مع الاصدقاء الاهل والاحباب تعطيهم الفائده. ومرحبا بالناس الجداد اللي ضموا القناه ديالي، مرحبا بكم. نتمنى هاد لا فيديو تنال اعجابكم، واللي دار ابوني ما تنساوش تفعلوا الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد ان شاء الله. دابا غادي ندوز ندير الزنجلان، وندير حبه حلاوه والنافع. حبه حلاوه كتكون شويه خضره، والنافع تيكون شويه بحال مايل للقحبي بالنسبه للناس اللي ما تيعرفوش. ودابا غادي نركب الراس ديالي بحال هكا ديال العجانه، ونبداو على بركه الله نخلطوا الخليط. غادي نحاول نقطع لكم الصوت البنات باش ما نزعجكمش، كتعرفوا العجينه شويه تدير الصوت ونرجع معكم.
البنات من بعد ما تعجنات ليا العجينه غادي نضيف لها واحد المكون اللي هو زوين واللي كيخلي القريشلات كيبقاو فتيين، هي السمن بلدي ماما مصوبه على يديها. غادي ندير واحد المهم بحال نص معلقه صغيره ديال السمن غادي نديرو، وكيبنن كيعطي واحد البنه زوينه وكيفتي لنا القريشلات. دابا غادي نكمل العجينه ديالي وغنوريكم التتمه ديال الفيديو ان شاء الله. بنات من بعد ما عجنت العجينه ديالي غادي ندوز نفرغ داك العجينه في طنجره ديال الضغط. تقولوا لي علاش طنجره الضغط؟ نقول لكم بان انا هي الوسيله اللي تنديرها باش كتخمر ليا، كيخمروا ليا القريشلات ديالي ولا اي حاجه بغيتيها تخمر من الاحسن، او خبز ولا شي حاجه بغيتي زعما يخمر لك دغيا كديريه في الطنجره ديال الضغط ماني ديجا دهنتها بشويه بالزيت باش ما تلصقليش. بنات من بعد ما فرغت العجينه ديالي في الطنجره ديال الضغط ولا الكوكوط غادي نغطي عليها بحال غادي نشد عليها نغطيها بحال هكا كيف كتشوفوا معايا، نشد عليها مزيان بحال هكا ونغطيها بواحد المهم مانطا ولا شي حاجه سخونه عندكم وغلفيها مزيان وخليها في جانب وشد الشرجم ديال الكوزينه وخليها تخمر. هي صراحه تخمر لك من بعد ساعه ونص ساعتين تكون خامره. انا غادي نخليها بنفس يعني هكاك ساعتين حتى 3 سوايع، يعني القراش الكل ما خليتهم يخمروا مزيان كون ما تيجيو هشاش وكيجيو زوينين ورطبين وما تيهبطوش كيطلعوا تبارك الله كيجيو زوينين. خليكم معايا البنات من بعد ما تخمر ليا العجينه ديالي ونرجع نوريكم التتمه ديال الفيديو ان شاء الله. دابا البنات من بعد ما خمرات ليا العجينه ديالي القريشلات هذا الشكل ديالهم، شوفوا كي كتولي راه تقريبا واحد ساعتين ونص ما كملتلهاش 3 سوايع. شوفي تبارك الله طلعات ومازال كطلع. دابا صافي راها خمرات بالنسبه لي. دابا غادي نزيد نقرصها ونخليها تزيد تخمر ان شاء الله. دابا نحتاجو غير واحد شويه ديال الزيت باش نقرصو وخلاص. درت 2 بيضات صغار وشويه ديال نسكافيه والكاكاو باش ندهن القريشلات ديالي. خليكم معايا نبدا نزول منه شويه ديال الهواء ماشي بزاف. وخلاص الفران البنات راني سخنته وطفيت عليه باش ندير الكريصات ديالي يخمروا. من بعد ما نشكلهم على هذا الشكل هذا بحال هكا، انا تنبغيهم يكونوا شويه صغيورين. كيجيو غزلان البنات وحلوين، كيعجبوني القريشلات الحلوين كيجيو بنان. كتباعدوا شويه من تجيو تحطوا خلاص الطبسيل راني دهنتو بشويه ديال الزيت والفرص. دابا من تنديروا وحده كنباعدوهم شويه باش من تيخمروا او من يجيو يطيبوا ما يتلاصقوناش. بطبيعه الحال حاولوا تختاروا طحين ممتاز حتى هو كيعاون، حتى هو كيجيو بهم القريشلات بنانين. نشكلوهم هكا كتشوفوا معايا. كنستمروا البنات بنفس الطريقه في الكراس ديال القريشلات. شوفوا معايا نستمروا بنفس الطريقه البنات وخليكم معايا حتى نكمل ان شاء الله يعني التكراس ديال القريشلات ديالي ونوريكم التتمه ديال الفيديو ان شاء الله.
هانتوما البنات كيف كتشوفوا انا درتو في الفران بعد ما شعلته وطفيتو. هانتوما دابا راهم خمروا تبارك الله، شوفوا كيف كيجيو منفوخين طالعين زوينين. دابا غادي نخرجهم من الفران. دابا البنات من بعد ما خرجتهم من الفران غادي ندوز نتقبهم غير بالكوردون هكا، دير لهم واحد التقيبات شويه صغار كيجيوناش طالعين بزاف، وندهنهم بالبيض على وجههم والكاكاو اللي صوبت قبيله. وما غاديش نخليهم البنات هكا مداحسين باش حيت راه عندي واحد الطبسيل بقى ليا شويه خاوي شويه، غادي نقص منه باش فهمتي يعني طيبوا راه كيسيحوا شويه باش يطلعوا على خاطرهم وما زعما زعما يتلاصقوش، ما يجيوش وحده ملاصقه مع وحده. دابا البنات من بعد ما تقبت القريشلات بديك كيتهم بهاد الكوردون غادي ندوز ندهنهم بالبيض والكاكاو، ولا عندكم حتى نسكافي ديروها. انا صراحه درتهم بجوج، شويه ديال نسكافي والكاكاو مع البيض. درت قياس جوج بيضات باش يكفيني ما يجيونيش ناقصين. كندهنوهم هكا بشويه، حاولوا ما ديروش جناب باش ما يلصقش لكم في الطبسيل من تجيو تخرجوا القريشلات ديالكم. انا الكاكاو تيعطي واحد اللوين مزيون هكا، كيجي داك اللون غامق كيجي زوين، وحتى لوغو تيعطي واحد لوغو زوين حتى في المذاق. نستمروا بنفس الطريقه ندهنوا الطبيسل ديالنا. هذاك المقدار ديال كيلو عطاني تقريبا 3 ديال الطبيصلات بحال هذا الشكل هكا دائريين، يعني تبارك الله راه كيعطي الخير والبركه. يعني القياس اللي يكفيك تقريبا واحد 4 ايام 5 ايام حتى الاسبوع على حسب افراد العائله وعلى حسب الا ما جاوش الضياف ولا. دابا ان شاء الله نبدا نقدم لكم وصفات زوينين وناجحين 100%. انا الحاجه الا ما كانتش ناجحه البنات ما نقدمها لكم، شي حاجه اللي كنكون مجربها من قبل هي اللي تنبغي نبارطاجيها معكم الصراحه. غادي ندوزو ندهنوا غسيل اخر ونستمروا بنفس الطريقه البنات باش ما نطولش عليكم لا فيديو. ندهن الطبيصلات ديالي وندخلهم للفران نوريكم الشكل النهائي ديالهم. بالنسبه الى عندكم فران ديال الغاز ولا ديال الضوء طيبوهم من التحت ومن الوالا حتى كيتحمروا شويه من تحت، تشعلوا عليهم من الفوق باش كيتحمروا من الفوق باش كيطلعوا هكا مزيانين. مهم درجه ديال الحراره مهم عافيه تكون موين، ما تكونش زعما قليله بزاف وما تكونش مجهده بزاف. والفران ديال الضو 180 درجه خلاص تشعلوا التحتاني هو الاول والفوقاني هو الاخر باش يطلعوا لكم زوينين ان شاء الله. وبصحتكم وراحتكم نتمنى هذا الفيديو تنال اعجابكم. تمشيو فين نوريكم الشكل النهائي ديال القريشلات ديالنا ان شاء الله من بعد ما يطيب. هانتوما البنات دابا راني دهنتهم بالبيض ودرت لهم شويه ديال الزنجلان وفوق منهم بحال هكا، وراه شي وحدين راهم بداو كيطيبوا وراني دخلتهم للفران. بقاو لي هاد 4 كيطيبوا هانتوما كي كتشوفوا، ومازال غادي نكملهم ان شاء الله بالطياب وغادي نوريكم الشكل النهائي ديالهم. المهم البنات دابا الشكل النهائي ديال القريشلات ديالنا، هذا الشكل ديالهم تيجيو رائعين وكيجي فيهم داك اللوغو ديال الشوكولا وديال الزنجلان كيجيو محمرين. انا درت واحد القضيه فاش طابوا ليا من التحت. هانتوما الشكل ديالهم من تحت كيجي ذهبي زوين. زدت شويه ديال داك بقى لي شويه ديال البيض مع الكاكاو دهنته
وكيعطي ديك اللون زوين، وحتى المذاق تيعطي شكل زعما زوين. وانا نوريكم الداخلاني ديالو. شوفوا كي كيجي خفيف، وكيجي شوفوا كي كيجي من الداخل كيجي مشفج غزال، ما تشبعوش منه. كنصحكم ديروا هاد الطريقه وهاد الوصفه، والله الا غزاله وناجحه 100%. وتبعوا زعما جميع الخطوات اللي وريتكم في لا فيديو من الاول حتى الاخر، وراه غادي تجي مع غادي زعما غتنجح معكم هاد الطريقه هذه بطبيعه الحال. ونتمنى هاد لا فيديو تنال اعجابكم، وإلا عجبتكم ما تنساونيش بالعاده لايك وبارطاجي مع الاصدقاء ديالكم والمعارف ديالكم باش دعموني باش هكا نزيد نعطي اكثر. وشكرا بزاف لكم على المتابعه. تهلاو ليا في راسكم، ومع السلامه الى فيديو مقبل ان شاء الله.